تسمعوش بقى، خليك زي ما انت. سيبك، احنا ممكن نبان اصلا. لا، ما ده اللي انا خايف منه. ارجع تاني. خليك زي ما انت. خليك زي ما انت. ايوه حلو ده. اديله ده يا واعمل زوميات جدع يا بطل. بسكوت يا مشرفنا. اطلع انت، خليه يعدي واطلع انت. ايوه صح. بقول لك اما يعدي بقى اطلع. ماشي كده اخرك كده. حد غريب عدي. صعب اللي جاي، انا بعدي، انا بلمعه بالمرايه العربيه.